السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. نتمنى تكونوا كاملين في تمام الصحه والعافيه. اليوم جيت نوجد معكم هذا البريوش هذا محشي بالكريمه. بريوش كيجي خفيف وقطني وكيجي زوين بزاف، ومقادير اللي هي متوفره في كل بيت، مقادير اقتصاديه وبسيطه. فخليكم معايا تشوفوا المقادير ديالو وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. ونبداو بسم الله. الوصفه ديالنا هنا جبت واحد الاناء اللي غادي ندير فيه كاس ديال الحليب ونص كاس ديال الماء. هنا ضروري ما ندفيو الحليب والماء باش هكا يخمر لينا البريوش ديالنا. ودابا الجو راه بارد، ضروري ما ندفيوهم. درت معلقه صغيره ديال خميره ديال الخبز وجوج معالق ديال السكر سنيده. هنا السكر كيبقى حسب الذوق، ولكن هاد جوج معالق راهم كافيين باش يكون الحلاوه ديال البريوش ديالنا هي هذيك. صافي هنا غادي نزيد واحد البياض ديال البيضه، وغادي نحتفظ بالصفار باش غادي ندهن بيه البريوش ديالنا. غادي نزيد واحد الساشي ديال السكر فاني باش غادي نسمو هاد البريوش هذا، ونص كاس ديال الزيت. صافي هادو هما المكونات. هنا زدت قبيصه ديال الملحه وكاس ديال الدقيق. انا كنديروا المكونات كاملين في خطره واحده وكنبداو نخلطوا. صافي هنا زدت الكاس الاول ديال الدقيق وكنخلطوا. من بعد غادي نزيد الكاس الثاني، يعني كل مره فيما كنزيدوا كاس ديال الدقيق كنخلطوا هكذا بحال كندلكوا العجينه. هنا زدت الكاس الثاني ديال الدقيق ونخلط. صافي دابا غادي نزيد الكاس الثالث. كما قلت لكم كل مره كنزيدو كاس ديال الدقيق كنخلطو مزيان، يعني بحال هاد المساله هادي كتخلينا بحال كندلكو العجينه يعني وهي مازال ما تعجناتش كامله. صافي زدت الكاس الثالث ديال الدقيق. هنا غادي نحيد هاد الضراب هذا اليدوي وغادي نستعمل يدي. من بعد ما كنزيد الكاس الرابع وواحد الساشي ديال الخميره ديال الحلويات من فئه ديال 8 غرام. صافي هنا زدت 4 ديال الكيسان. هذا هو القياس ديال هاد العجينه هذه، يعني هزت لي 4 ديال الكيسان. غادي نخلطها مزيان كيف ما شفتوا كتكون مجموعه، ولكن راه ما كتبقى تلصق شويه في اليدين. هذا هو السر ديال البريوش ديالنا. دائما اي عجينه ديال البريوش كنطلقوا ليها العجينه باش كتجينا هكذا مفشفشه وكتجي قطنيه وخفيفه. زدت معلقه ديال الزبده صغيره وغادي ندخلها هكا في العجينه، وانا هكا كنضرب بالعجينه بهذا الشكل هكا كيف ما كتشوفوا. صافي هذا هو القوام ديال العجينه ديالنا. كيف ما شفتوا راه واخا مازال يعني خفيفه الا انها صافي راه مجموعه، خصوصا ملي كنزيدوا لها ديك المعلقه ديال الزبده ما كتبقاش تلصق لينا في يدينا. صافي دابا غادي نغطي عليها ونخليها تخمر. غادي نجيب واحد البلاستيك غذائي ونغطي عليها نغطيها ونخليها تخمر. صافي في هذه الاثناء هذه غادي نجيب واحد الكاسرونه باش غادي نوجدوا الكريمه باش غادي نحشيو هاد البريوش ديالنا. غادي ندير فيها 2 كيسان ديال الحليب وغادي نزيد معاهم 2 معالق ديال الكريم باتيسير. هنا الكريم باتيسير اللي استعملت انايا منكهه بالحامض. كيف ما شفتوا هذه الكريم باتيسير بالحامض. اذا كنتم درتوا الكريم باتيسير العاديه فتقدروا تزيدوا واحد العصره ديال الحامض مع حكه ديال قشر الحامض. غادي ندير 2 معالق ديال هاد الكريم باتيسير هذه اللي قلت لكم منسمه بمذاق الحامض، كيجي فيها البنه ديال الحامض زوينه. وغادي نزيد عليها باش نحليها 2 معالق ديال السكر سنيده. صافي غادي نخلط هذا الخليط هذا ونديه فوق البوطه حتى يعقد لي الكريمه. صافي كنخلطوها على البارد هو الاول، عاد كنديروها تغلى وتعقد. صافي وهذا هو شكلها من بعد ما عقدت الكريمه كيف ما كتشوفوا، وهي مازال سخونه كنزيدو عليها واحد نص معلقه ديال الزبده صغيره. صافي كنحاولوا نذوبوها هكا باش تذوب وسط ديك الكريمه ما حدها سخونه. كنخلطوا مزيان. صافي وهنا غادي نحيد هاد الكريمه من هاد الكاسرونه، غادي نفرغها في شي اناء اخر باش تبرد ليا دغيا. غادي نخويها هنايا في هاد الاناء هذا. صافي بهذا الشكل هكا غير باش نستعدوها تبرد لينا دغيا. صافي غادي نغطي هاد الكريمه هذه بواحد البلاستيك غذائي اللي يكون يلامس الوجه ديالها باش هكا ما ديرش لينا هذيك القشره مع دابا الجو بارد. وغادي نخليها تبرد شويه هنايا في الكوزينه. من بعد غادي ندخلها للثلاجه باش تبرد دغيا. صافي وهنايا العجينه ديالنا راه خمرات وتضاعف الحجم ديالها كيف ما كتشوفوا. صافي غنحاولوا نديغازيوها يعني نفرغوا منها هذاك الهواء اللي تكون فيها. شفتوا العجينه كتكون خفيفه ما كتبقاش تلصق نهائيا
من بعد ما كتخمر كيكون الملمس ديالها زوين بزاف. صافي غادي نحيدها، ودابا غادي نشكلوا الكروس ديالنا او البريوش ديالنا. هنا جبت واحد الطبسيل، هنا كنوريكم الكريمه من بعد ما خرجتها من الثلاجه، فانا طربتها شويه بالطراب الكهربائي باش كتولي لنا هكذا ليس، وكيتسهل علينا نخدموا بها، يعني ما كنخلوهاش هكا طروفه قاسحين من بعد ما كتجمد. صافي هنا غادي نهز القياس ديال البريوش ديال العجينه باش نصايب البريوش. كنقرصها شويه في هذا الطبسيل هذا، وكنحط فيها معلقه ديال هاد الكريمه هذه، معلقه صغيره ديال الكريم باتيسير، كنجمعوا البريوش ديالنا عادي بحال هكا كيف ما شفتوا. كنديروا الكريمه وسط منها وكنجمعوها بهذا الشكل هذا، راه ساهله صافي بحال هكا. وهنا انا ما غاديش نحطهم مباشره في الطاوه، غادي نديرهم في هاد القوالب هادو ديال لي طارت اللي دهنتهم من قبل بالزبده. صافي دابا غادي نعاود معكم واحده اخرى. كيف ما شفتوا الطريقه ساهله، كديروا البريوش يعني بحجم شويه صغير باش هكذا يلا يتساع داك القالب اللي غنحطوه فيه. صافي كنسرحوا العجينه بهذا الشكل هكا بسيط، يعني طريقه ساهله. وكنحطوا فيها معلقه ديال الكريم باتيسير وكنجمعوا لها الجوانب ديالها. كيف ما شفتوا الطريقه ساهله وبسيطه. صافي هكذا ما كتخرج لنا الكريمه منها ما والو من بعد ما كطيب. صافي كندير لها شكل دائري ونحطها في هذاك المول ديال لي طارت. فإلا ما بغيتوش تستعملوا هاد الليمون تقدروا ما تستعملوش، حطوها مباشره في الطاوه. انا غير بغيت يجي الشكل ديالهم والقياس ديالهم قد داكشي باش درتهم هنايا. صافي هنا غادي نعاود معكم واحده اخرى. كيف ما شفتوا نحطوا معلقه ديال الكريم باتيسير، نجمعوا البريوش ديالنا ونحطوها في قالب ديال لي طارت. صافي بهذا الشكل هذا. صافي هنايا من بعد ما كملت الكميه اللي عندي كامله درتهم في الطاوه هذا، غادي ندوز نقرصهم شويه، غير شويه ماشي بزاف، غير ضغطه خفيفه عليهم باش ما يبقاوش غلاظ بزاف. صافي بهذا الشكل هذا. صافي هنا غادي نتسنى عليهم، غادي نغطيهم ونخليهم حتى يخمروا ويضاعف الحجم ديالهم. شفتوا الكميه اللي خرجت لي هاد العجينه هذه. وصافي هنا من بعد ما خمروا غادي نجيب داك الصفار البيضاء اللي نقصت، غادي نخلط معاه شويه ديال قطرات من الخل وشويه الحليب، وباش غادي ندهن وجه هاد البريوش هذا باش هكا يجينا الوجه ديالهم مذهب وفيه واحد التحميره زوينه. صافي كنخلطوهم، كندهنوا البريوش ديالنا وندخلوه الفران اللي مسخناه من قبل. غادي نشعلوا ليهم غير من التحت حتى غادي يتنفخوا، وعاد غادي نشعلوا ليهم من الفوق باش يتحمر الوجه ديالهم. وهذا كيكون هو الشكل ديالهم. شفتوا هنا كنحيدو من هاد القوالب هادو، كيتحيدوا بكل سهوله. شفتوا كيف كيجيو محمرين وكيجيو خفاف ومهويين. وهنا كيف ما قلت لكم الا ما بغيتوش طيبوهم في هاد القوالب تقدروا ديروهم مباشره في يعني فوق في الطاوه مفرشين ليها ورق ديال الطبخ. هنا كنوريكم التفشفيشه ديال هاد الكروس هادو او هاد البريوش كيجيو زوينين بزاف ورطبين. هنا جبت واحد شويه ديال الكونفيتير غادي ندهن ليهم الوجه ديالهم للتزيين، وشويه ديال الكاوكاو اللي محمر ومهرمش. يعني التزيين هنا كيبقى حسب الذوق، تقدروا تزينوا باللي بغيتوا. يعني تقدروا تدهنوهم غير ملي تكونوا دهنوهم بالبيض، رشوا عليهم شويه ديال الزنجلان. لا بغيتوش ديروا هاد الكونفيتير والكاوكاو هكا. انا زينتهم بهذه الطريقه هذه، كيجي هذاك الكونفيتير مع الكاوكاو مواتي مع ديك الكريمه اللي لداخل، كيجي واحد المذاق اكثر من رائع. شفتوا الشكل ديالهم كيف كيكون، كيجيو قطنيين ومهويين وكيجيو رطبين بزاف. غادي نحل معكم وحيده باش تشوفوا من الداخل كيف تيجيو. شفتوا الشكل ديالهم كيف داير. شفتوا الشكل ديالهم من الداخل. هذيك الكريمه كتجي في الوسط ديالهم، كتجي زوينه بزاف. وكيجيو واحد البريوش اللي لذيذ بزاف، انا بعدا عجب وليداتي حماقوا عليه. وبهكذا نكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو ديالنا. نتمنى يعجبكم هذا الاقتراح هذا. وكيف ما العاده الا عجبكم الفيديو ما تنسونيش بواحد لايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد. والسلام عليكم والى فيديو قادم بحول الله.